بتحب تركب الترند وتدافع عن الرجالة وتدي الستات كلمتين في جنابهم. قالت الراجل أحسن من الفلوس والفلوس عمرها ما جابت راجل. يا ترى إيه السر اللي مخلي ياسمين عز بتدافع قوي كده عن الرجالة وحكاية ثروتها وبتصرف منين؟ دايما بتتصدر الترند أول ما تفتح بقها وتتكلم عن الرجالة. ولما رامز جلال استضافها في برنامج رامز نيفر اند في رمضان اللي فات سألها امتى هتدافع عن الستات، ردت وقالت مش سامعة الصوت، وتجاهلت الإجابة تماما. لكن الستات ما سكتوش لما شافوها بتشتم فيهم وبتدافع عن الرجالة، وفتحوا لها الدفاتر القديمة ونشر صور ليها زمان واللي أكدت إن دي مش ياسمين عز خالص، كمان وإنها عملت عمليات تجميل كتير جدا لحد ما وصلت للشكل ده، وطبعا مع شوية إطلالات وصلت للشكل الجميل اللي اتشهرت بسببه. ونشروا لها صور من أول برنامج عملته زمان واسمه بره الدنيا مع شريف منير واللي تم إنتاجه في 2010. بعدها عمل برنامج عز الشباب سنة 2011 على قناة روتانا مصرية. بعدها ياسمين عز راحت قناة MBC وقدمت برنامج صباحك مصري، وبعدين برنامج حديث المساء. والحقيقة الجمهور عمل كده علشان كان حاسس بغضب ناحيتها وخصوصا الستات، وده لأنها فضلت مركزة معاهم وبتوجه لهم تصريحات مختلفة سواء في البرامج بتاعتها أو على مواقع التواصل الاجتماعي. وبقى معروف عن ياسمين إنها بتجر شكل ستات مصر، ومن ضمن تصريحاتها اللي أثارت الجدل لما قالت الراجل أحسن من الفلوس، الراجل بيجيب فلوس لكن الفلوس ما تجيبش راجل، والراجل يعمل الفلوس لكن الفلوس ما تعملش راجل، جوزك يقدر يجيب فلوس لكن الفلوس ما تجيبش جوزك يا حبيبتي، وياما ناس مع فلوس ومعاش راجل، ليس المال أنه الشخص الراجل. وفي حلقة تانية قالت وفي وقتين ما تطلبيش من الراجل فلوس أول ما يصحى من النوم وقبل ما ينام بالليل. ده غير إنها عملت مسابقة مخصوصة علشان تكسب الرجالة على صفحتها على الفيسبوك. قالت إن المسابقة خاصة بالرجالة أو الأطفال الولاد الصغيرين، وإن السيدات مش هيتم النظر لإجابتهم، وإن أصحاب أجمل إجابتين في المسابقة هيكسبوا 100,000 جنيه. في مرة اتهمت الجمهور بمحاولة وقف برنامجها كلام الناس، وقالت إن كل اللي بيتقال إشاعات، وإن نجاح حلقتها محدش بيقدر يتحمله، وإن الإشاعات بتطلع من صفحات بير السلم ناس كتير بتدفع لها فلوس علشان توقف البرنامج، وإن البرنامج مستمر رغم أنف الحاقدين. قالت نصيحة بدل ما تدفعوا الصفحات تقول إيقاف طلعوا الفلوس صدقة. وطبعا ما أقولكوش بقى على إطلالتها اللي دايما بتخطف الأنظار وبتكون محل جدل بسبب ارتفاع أسعار إطلالتها وفساتينها اللي بالملايين. مؤخرا ظهرت بشنطة إيد كانت صغيرة في الحجم من دار الأزياء العالمية بالنسياغا، ولكن المفاجأة في سعرها واللي عدى 2200 دولار، واللي تعمل لوحدها أكتر من 100,000 جنيه مصري، وده اللي خلى متابعينها يسألوا عن مصدر دخلها. ولو بتسأل ياسمين بتصرف منين على شكلها ولبسها واللي دايما بيثير الجدل، فحب أقولك إن ياسمين بتقبض بس من برنامجها كلام الناس $1,000,000، وقدمت في الموسم اللي فات حوالي 39 حلقة. احسب بقى ياسمين معاها كام دلوقتي؟